أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. فأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نصير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان नकीर। वीडियो अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब करना और मुझे बताना मैं कैसे पढ़ता हूँ।